السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاخوان، حنا كنتواجدوا في النواحي ديال واد بات. جينا عند واحد السيد، ان شاء الله نقلبوا له احسن نقطه. حنا راه لقيناها، عنده عين مزيانه وثلاثة د العيون اللي شوية لهم ضعاف. وتشوفوا معنا الطريقة كيفاش كنجمعوا الماء باش هكذا كنحدوا احسن نقطه. غادي نجيب كنحسب الشمس شكون هكا. هذه الاولى، هذه داخلين فيها ثلاثة ديال العيون، ثلاثة هما اللي داخلين هنايا. هذه العين مزيانه، هذه مزيانه. هذوك الجوج، هذه زايدة على هذيك العين اللي كان عليها، بحال اللي كيكونوا هنا جوج ديال العيون ولكن مزيانه. غنتبع هاد العين هذه حتى تخرجني في ديك النقطة اللي كاينه. نعم كثيريه. يعني نجي لهاد النقطة هادي كما لاحظتوا، يعني كتزاد السرعة ديال الجهاز هنا في هاد البلاصة هادي، كيتجمعوا بجوج ديال العيون اللي كاينين مجهدين هنا، كيتلاقاو في هاد المكان هذا. ورحنا علمنا هاد البلاصة هادي، والله يسخر لاي واحد. السلام عليكم.